نشرة الأنباء الصوتية ليوم الثلاثاء 24 كانون الثاني 2017 مع سامر أبو المنى. إشراف مفوضية الإعلام في الحزب التقدمي الاشتراكي. تابع وفد اللقاء الديمقراطي جولاته على المسؤولين لشرح موقفه من قانون الانتخاب، فزار الثلاثاء رئيس مجلس الوزراء سعد الحريري، وضم الوفد الوزيرين مروان حمادي وأيمن شقير والنواب أكرم الشيب، هنري حلو، علاء الدين ترو، ووائل أبو فعور. بعد اللقاء قال حمادي: أينما حط وفد الحزب التقدمي الاشتراكي واللقاء الديمقراطي يجد تفهما وتفاهما واسعين لموقف الأستاذ وليد جنبلاط ولحرصه على أن يكون التمثيل الصحيح في أي قانون انتخابات تمثيلا صحيحا للجميع. وقال حمادي: طبعا عند الرئيس سعد الحريري لا نستطيع إلا أن نرتاح إلى أقصى الحدود، وكذلك عند الرئيس بري، ولكن من يعتقد أن ليس لنا حلفاء بين القوى المسيحية الكبرى والأصغر الحزبية والمستقلة يكون خاطئا. التفهم واسع لموقفنا، موقفنا لا متزمتا ولا حزبيا ضيقا ولا مناطقيا، إلا أنه موقف لبناني من أجل التمثيل الصحيح دون القفز في مغامرة لا نستطيع لا نحن ولا غيرنا أن يحسب لها النتائج الوخيمة إذا مش بكرة بعد حين. أظن أن كل الذين تحاورنا معهم كانوا واضحين بأنهم لن يوافقوا على قانون لا يوافق عليه وليد جنبلاط. عضو مجلس قيادة الحزب خضر الغضبان سأل في حديث لتلفزيون المستقبل: لماذا ابتداع الإصلاحات ما دام الطائف تحدث عن سلسلة إصلاحات تؤدي تلقائيا إلى النسبية، مؤكدا أن ليس لدينا مشكلة في الذهاب إلى النسبية خارج القيد الطائفي. ولمن لم يفهم بعد موقف الحزب التقدمي الاشتراكي من مسألة النسبية في قانون الانتخاب، تقرير للزميلة غنوة غازي زيتوني. لا يزال قانون الانتخاب الشغل الشاغل للبنانيين، وفي ظل تفرده بالجرأة الكاملة لإعلان تمسكه بالنظام الأكثري، يواجه الحزب التقدمي الاشتراكي بجملة افتراءات واتهامات تصل إلى حد تخوينه واتهامه بمصادرة رأي المواطنين بصورة عامة وأبناء طائفة الموحدين الدروز بصورة خاصة. فهل صحيح أن حزب المعلم الشهيد كمال جنبلاط يلتف اليوم على تعاليم مؤسسه راعي النسبية الأول؟ سؤال حملته نشرة الأنباء الصوتية إلى مفوض الداخلية في الحزب هادي أبو الحسن. نحن مع النسبية إذا كانت مقرونة ببرنامج إصلاح سياسي يقوم على إلغاء الطائفية السياسية وعلى قانون عصر للأحزاب، طالما كل فريق يسعى للحفاظ على حيثيته وعلى حضوره وعلى حجمه. نحن نتمسك بالقانون الأكثري الذي يقوم على قانون 2008 معدلا. نحن نطالب بضم قضائي الشوف وعلاي ليصبحا دائرة واحدة. لا يعتمد الحزب التقدمي الاشتراكي في معرض الدفاع عن موقفه من قانون الانتخاب أسلوب التحضيض الطائفي بقدر ما يدافع عن مشروع وطني شامل أسس له المعلم وناضل من أجله رئيس الحزب طوال عقود خلت. ربما هناك محاولة لتصفية الحساب السياسي مع وليد جنبلاط، وربما هناك في محاولة لتحجيم وليد جنبلاط وصولا إلى حد الإلغاء. نحن لن نوقع على أي قانون إلغائي لنا نقطع السطر، ولن نسمح لأي فريق سياسي داخلي أو خارجي بتجاوزنا مهما كلف الأمر. لن نعود إلى القمقم بل نسعى للنضال في رحاب الوطن، يقول أبو الحسن. لكن ماذا لو تم تجاهل موقف الحزب؟ وماذا لو تم تجاوز رئيسه وليد جنبلاط نحو قانون انتخاب جديد لا يراعي هواجسه ولا يأخذ بعين الاعتبار مطالبه الملحة؟ نحن لسنا أقلية عابرة، نحن أساس مكون في هذا البلد، وهذا أمر غير مسموح فيه على الإطلاق. ما حصل باتفاق النفط لا يسري بالنسبة إلينا بموضوع قانون الانتخاب، ونحذر كافة القوى من عقد أي اتفاقيات لا ثنائية ولا ثلاثية بموضوع قانون الانتخاب. هذا الموضوع ناقوس خطر يمس الاستقرار السياسي والاجتماعي في لبنان،
ويقوم لبنان على حفظ هذا التوازن السياسي الدقيق، وعليهم قراءة التاريخ والتدقيق في الجغرافيا والتأكد من الدور. هي الحكمة السياسية في ممارسة الاشتراكية بأسلوب تقدمي للخروج من الطائفية التي يصر كثيرون على جعلها ناموسا لهذا البلد. فهل يبقى لدغدغة المشاعر بشعارات نسبية مكان أمام هذا الواقع، أم ينجح الحزب التقدمي الاشتراكي في إقناع الجميع برأيه لتبقى الحياة انتصارا للأقوياء في نفوسهم؟ استقبل رئيس الجمهورية العماد ميشيل عون وزير الدولة لشؤون مجلس الوزراء الكويتي الشيخ محمد عبد الله المبارك الصباح، ناقلا إليه دعوة لزيارة بلاده من الأمير الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح. المسؤول الكويتي زار كذلك الرئيس نبيه بري. استقبل تيمور جنبلاط في كليمانسو طوني سليمان فرنجي يرافقه وزير الأشغال العامة والنقل يوسف فنيانوس والوزير السابق يوسف سعادي، في حضور النواب أكرم الشيب وائل أبو فعور وعلاء الدين ترو، حيث تمت مناقشة آخر المستجدات والأوضاع العامة. اجتمع وزير التربية والتعليم العالي مروان حمادي مع سفيرة الولايات المتحدة إليزابيث ريتشارد، وتناول البحث الوضع العام في البلاد وعمل المؤسسات بعد انتخاب رئيس الجمهورية وتأليف الحكومة الجديدة. وشملت المحادثات إضافة إلى الوضع اللبناني أوضاع المنطقة في ظل الظروف الراهنة، كما تطرق البحث إلى مشاريع مساعدات المجتمع الدولي والمساعدات الأمريكية بصورة خاصة للتلامذة النازحين وللبيئة الحاضنة في لبنان. استقبل نائب رئيس المجلس الإسلامي الشيعي الأعلى الشيخ عبد الأمير قبلان شيخ عقل طائفة الموحدين الدروز الشيخ نعيم حسن، وتم البحث في تطورات الأوضاع في لبنان والمنطقة. حسن قال بعد اللقاء: نحن وسماحته نتمسك بالإسلام السمح وباعتدال الإسلام، ونحرص على العيش المشترك ونمد أيدينا لخير هذا الوطن، كما نتمسك بالدولة القوية وعمل المؤسسات وندين الإرهاب، ونوجه تحية للقيادات الأمنية على الإنجاز الأخير. أصدر القاضي المنفرد الجزائي في بيروت غسان الخوري حكمه بحق هنيبال القذافي بجرم تحقير القضاء، وقضى الحكم بإبطال التعقبات بحقه وإعلان براءته وإطلاقه فورا. الطقس الأربعاء غائم جزئيا إلى غائم مع أمطار متفرقة صباحا، كما تنشط الرياح ويرتفع معها موج البحر، وتنخفض درجات الحرارة بشكل تدريجي خلال النهار، على أن يتأثر الخميس بمنخفض جوي مصحوب بكتل هوائية باردة يستمر حتى نهاية الأسبوع. المزيد على موقع جريدة الأنباء الإلكترونية أنباء أونلاين.com، وتويتر @أنباء أونلاين، وفيسبوك أنباء أونلاين.